السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. اليوم غادي نحضروا عصير باناشي منزلي كيجي بحال ديال المحلات. المذاق رائع وبالفواكه صحي ولذيذ. المهم غادي نحتاجوا على بركه الله الحبه ديال البرتقال وحده، والفريز. وبالنسبه للخوخ غادي نستغنى هنا على التفاح، ما غادي نديروش. وغادي ندير بعويد او الاجاص، وغندير شويه ديال ديال البنان، نسيتو من قبل ولكن ضفتو في الاخير. من بعد ما غسلت الفواكه مزيان غادي نقي الفريز وغادي نقطعو قطع صغار. وهاد العصير البنات كيجي رائع، سهل وبسيط وصحي، وكيجي بحال ديال المحلات. وهنا من بعد ما غادي نسالي قطع ديال الفريز، غادي نقشر البرتقال. وبالنسبه للبرتقال غادي نحتاج حبه وحده، غادي نقطعها من بعد ما غادي نقشرها، نقطعها قطع صغار وحتى هي غنضيفها للفواكه. وهنا كنقطع في واحد نص ديال البنان، ما ضفتش بزاف يعني كميه كبيره، غير نص، غير باش يعطي واحد البنه. وكما قلت لكم في اول الفيديو غادي نضيف شويه ديال البنان. وبالنسبه اللي ما متوفرش عنده ماشي مشكل، ما يقدر يستغنى عليه وما يديروش عادي. وكان هذا هو الديسر اللي استعملت في هذا العصير. وبالنسبه للاجاص او بعويد خليته بالقشره ديالو، ما نقيتوش. وهنا غادي نضيف كلشي للخلاط الكهربائي، وغادي نضيف عليه تقريبا 2 معالق ديال السكر وكاس ديال الماء. وكتخرج تبارك الله كميه، وكتكون الكميه كبيره كتقد جميع افراد العائله والاصدقاء، او لا كنتي دايره شي عراضه مثلا. المهم وهنا ضفت 2 معلقات تقريبا ديال السكر كبار، سكر سنيده. وتقدري تضيفي على السكر على حسب الذوق. وضفت حتى كاس الماء. وكان هذا هو العصير ديال اليوم والفيديو ديال اليوم، اللي كتقدري توجديه في الدار في هذه الاوقات ديال الصيف. كيكون منعش وصحي، وكيجي كيصدق بحال ديال المحلات. كنتمنى فيديو اليوم ينال اعجابكم، وما تنساوش دعمي بلايك واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. وكنتمنى كل الفيديوهات يلقاوكم في احسن الاحوال وبصحه جيده. وشكرا بزاف على لي لايك وعلى الدعم ديالكم. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.